السلام عليكم. حايره العشاء او الغداء، غادي نوجد معكم واحد الاكلة اللي هي سهلة وبسيطة. تفضلي معايا. عندنا بصيله، جوج بصيلات مشلضين رقاقين، نديرو النص ونخليو النص. عندنا جوج مطيشات محكوكين مع جوج معالق كبار نتاع مطيشات الحك. عندنا اللحم، الكفتة، داكشي على حساب عدد الاشخاص اللي عندكم. عندنا شوية القزبر ومعدنوس. غادي نديرو ديك البصيله تشحرنا مزيان في الطاجين، نوليو نشرملو الكفتة ديالنا. الكفتة ديالنا زدنا عليها داك شوية البصله اللي بقى مع داك القبيطه ديال المعدنوس والقزبر مقطعين رقاقين. كنديرو شوية زيت الزيتون، شوية د التحميره، شوية د الخرقوم، شوية ما غاديش نديرو سكينجبير لان غادي نديروه في الطاجين، شوية د الكمون وشوية د الثومه، هانتوما تشوفوا مطحونه، وشوية د القزبر يابس. غادي نعجنوا هاد المكونات مزيان مزيان مزيان، نشرملوا هاد الكفيته ديالنا مزيان، كتدخل المقادير في بعضها. هانتوما كما كتشوفوا دخل المقادير في بعضها مزيان، والبصيله ديالنا راها كتشحر مزيان في الطاجين، وخصها هذيك البصيله تكون مشلضه رقيقه رقيقه. المهم هاد الطويجين راه فكاك الوحيله البنات. هانتوما تشوفوا حكيت جوج مطيشات، مزت معاهم واحد جوج معالق كبار نتاع مطيشات الحك. هانتوما تشوفوا ضفتهم بعد ما طاحت لي البصيله ديالي وتشحرت، هاني ضفتهم في الطاجين ديالي. وغادي ندير له شوية نتاع العطريه، شوية العطريه، الملحة راني درتها في الاول. غادي ندير هنا شوية سكينجبير، شوية الخرقوم البلدي، شوية التحميره، كلشي شوية شوية باش تجي ديك الماكلة ما هي مثقلة ب les épices ما هي خفيفة. كنديروا واحد شوية الكمون لان درناه في الاخر. صدقوني يا البنات كيجي هائل هائل هاد الطاجين. غادي نسدو عليه حتى تهبط لنا هذيك المطيشه ديالنا، حتى تلبى وتشرب هذيك الماء ديال البصله وهذا، وتبقى لنا واقفة في الزويته ديالها. غادي نكورو هنايا الكفيته ديالنا، حنا كورناها كويرات صغارين، غادي نستفوهم في الطاجين. بعد ما استفناهم في الطاجين بواحد الطريقة زوينة، غادي الان نسدو عليهم ونخليوهم يطيبوا شوية. هنايا البطاطا مشرمله، شرملتها بشوية الكمون، شوية الزعتر، شوية التحميره، درت فيها واحد المعلقة زيت الزيتون ودرتها في الفران تحمر. هنايا بعد ما الطاجين ديالي طاب، يعني ما كنخليوش على الكفتة بزاف، كنضيفو فوقو البيض. صدقوني يا البنات واحد الاكلة هائلة هائلة. صافي ما كنحركو ما والو، كنضيفو هاد البيضات. انا حنا خمسة بينا، درت كل واحد ليه البيضة ديالو. غادي نسد على الطاجين. هانتوما تشوفوا بعد ما طاب الطاجين ديالنا، والله البنات ما تشبعوا منه، واحد الاكلة سريعة. هانتوما تشوفوا البطاطا ديالنا تحمرت بديك الريحة نتاع الزعتر مع شوية الكمون، شوية التحميره، وشوية زيت البلدية، كيجي هائل. ومن بعد هذيك زيت البلدية وبعد ما تشرمت لي بطاطا وحسيت بها دخلها الطياب، نقصت واحد شوية الزويته من الطاجين وزدت عليها باش تاخذ البنه نتاع الطاجين، جات هائلة. غدا خفيف ظريف. هاد الطاجين سميتو طاجين فكاك الوحايل. في اخر لحظة كتخيب لك العشاء ما تعرفي ما ديري، كتنوضي ديري هاد الطويجين خفيف ظريف، ما كيشدش الطياب بزاف. المهم شكرا لكم على المتابعة.